أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هقدم شرح لتصميم جديد. شنطة كروس من التصميمات اللي بتبان صغيرة لكن بيكون فيها سعة كبيرة جدا من جوه. هستخدم خيط السلسلة ال3 ملي ونقدر نستخدم أي خيط تاني. البكرة دي 200 جرام، هنحتاج منها 3 بكرات وهنشتغل بإبرة 5 ملي. نبدأ بعقدة البداية و11 سلسلة. من السلسلة التانية نشتغل غرز حشو، يعني 10 غرز. ونرتفع بعرض 10 غرز 18 سطر. سلسلة، وابدأ اشتغل غرز حشو على الجنب. السلسلة هي بمثابة أول غرزة، عشان كده هنفوت أول سطر ونعمل حشو قدام السطر التاني. لغاية آخر سطر. لو عدينا الغرز دي هنلاقيهم 18 طبعا بالسلسلة بداية السطر. ال10 غرز دول هنشتغل حشو في أول 4، الغرزتين اللي في النص هنعمل فيهم تزايد، يعني هنشتغل 4 غرز فوق غرزتين. وبعدين 4 حشو فردي. وبعدين 18 غرزة حشو مقابل السطور على الجنب التاني. لو عدينا الغرز هنلاقيهم 48. السطر التاني هيكون ثبات، يعني من غير تزايد، يعني من 48 غرزة.
في نهاية السطر التاني ما ننساش نشتغل آخر غرزة فوق سلسلة بداية السطر الأول. سلسلة ونبدأ السطر التالت ونشتغل 18 زائد 4 يعني 22 غرزة حشو فردي. بعدهم أعمل التزايد الأول، وبعدين 2 حشو فردي، وبعدين التزايد التاني. وبعد كده 22 غرزة حشو. السطر الرابع هيكون ثبات من 50 غرزة. السطر الخامس يبدأ ب 22 غرزة حشو، وبعدين التزايد الأول، و4 حشو فردي، والتزايد التاني. و22 غرزة حشو. السطر السادس ثبات من 52 غرزة. السطر السابع يبدأ ب 22 غرزة، ونعمل التزايد الأول، وبعدين 6 حشو فردي، والتزايد التاني. و22 غرزة حشو. السطر الثامن والأخير ثبات من 54 غرزة. بكده نكون خلصنا قطعة الجنب. نقدر نتحكم في حجم الشنطة من الجزء ده، نقلل سلاسل البداية وعدد السطور أو نزودهم، وبنكمل بنفس الخطوات، والتزايد بيكون في المنتصف.
نشتغل قطعة تانية بنفس الطريقة والأعداد، وما نقطعش الخيط من القطعتين. نشتغل قطعة تالتة بعرض 20 غرزة وارتفاع 59 سطر. نبدأ نربط الأجزاء مع بعض، أنا هشبكهم بغرزة السحب. لازم عدد سطور القطعة المستقيمة يكون أكتر من عدد غرز آخر سطر في الجنب، لأننا هنفوت من الجزء ده سطور في التشبيك. بعد كده بنشتغل سطر بغرزة السحب على الحرف. السطر ده مهم جدا، ما ينفعش نلغيه. بقطع الخيط واقفل الشغل مع سلسلة بداية السطر ده. بنلم الجناب ونستخدم لها حلقات سهلة الفتح. الغطا هيكون أعرض من القطعة دي بغرزتين من كل ناحية. يعني هنعمل قطعة بعرض 24 غرزة.
وارتفاع 21 سطر، ونشتغل غرز سحب حوالين الغطا. ممكن لو حبينا نضيف جزء سوستة عند فتحة الشنطة لزيادة الأمان. نضيف قفل للغطا بأي شكل متاح، ونشبك الغطا بغرز سحب. اكتبولي رأيكم في التصميم، وما تنسوش تعملوا لايك لو عجبتكم الفكرة.